استنى يا حبيبي، جبت لك سندوتش قبل ما تدخل. ماما امشي بسرعة، صحابي شايفينك. طيب يا حبيبي خد وروح. ليه بس؟ ده أنا جاي أطمن عليك. هدومك شكلها وحش، ما تجيش تاني المدرسة. مين الست دي؟ معرفش، تقريبا واحدة قريبة لنا من بعيد. أعملك إيه على الغدا؟ أي حاجة بسرعة، عندي درس. ملك؟ دوخة بسيطة، متقلقش. إمك كانت بتوفر تمن علاجها عشانك. هي ما قالتليش. أنا آسف يا ماما، أنا كنت بكسف منك. أنا كنت فخورة بيك دايما. دي أمي أغلى حاجة عندي. هاتولي ابني، نفسي أشيله. طبعا يا حبيبتي، تفضلي. انت تعبانه؟ سيبيه عندي وانا اربيه. لا، أنا أمه. انت صغيره ومش فاهمه حاجه، الولد محتاج خبره. مامتك مش فاضية ليك، أنا اللي هربيك. أمي بتساعدك بس. هيبة تبعدوا عني. أمي عمرها ما تغلط. أنا بخسر ابني يوم ورا يوم. ليه كل ما اجي اخد ابني تقولي لي نايم؟ عشان مش متعوده عليه بيعيط معاكي. ده ابني أنا. الولد هيعيش هنا، أنت مش قد المسؤولية. حرام عليكم، انتوا بتاخدوا قلبي من ابني. ولد هيعيش مع أهله، وأنت امشي بره، ما تجيش هنا تاني. لا يا حماتي ارجوكي. يا ستي ليه عمري ما شفت أمي؟ هي اللي سابتك ومشيت. يعني هي مش بتحبني؟ لو كانت بتحبك كانت فضلت. أنت مش عارف، أمك كانت بتيجي كل يوم تحت البيت تشوفك من بعيد. إيه؟ كانت تبكي وتمشي، محدش كان بيسمح لها تشوفك. مش معقول. أنت قلت لي إن أمي سابتني. كنت بعمل كده علشان مصلحتك. حرام عليك، أنت حرمتيني من أمي سنين، أنا مش مسامحك. مين؟ أنا كنت ابنك. مستنياك العمر كله. سامحيني، صدقت كلامهم. أنا عمري ما سيبتك، كانوا منعيني عنك. الساعة 7 الصبح، صحيت بدري كالعادة. كل يوم بقول هبدأ بداية جديدة، وكل يوم بلاقي نفسي نفس البنت، بس أقوى شوية. أول حاجة بعملها فنجان قهوة. مش بحب طعمها قد ما بحب اللحظة الهادية اللي قبل الزحمة. الدقايق دي هي الوحيدة اللي بحس فيها إن الدنيا مستنية مني حاجة حلوة. يمكن حياتي بسيطة، بس التفاصيل الصغيرة دي هي اللي مخلياني واقفة. أنا مش بحارب العالم، أنا بس بحاول أعدي يومي بسلام. أوقات بفتح الشات القديم مش عشان أرجع، بس عشان أفتكر قد إيه كنت بحب بصدق. الغريب إن الذكريات ما بتوجعش، اللي بيوجع إن الشخص نفسه بقى ذكرى. الناس شايفاني عادية، بضحك، بهزر، بعيش، بس محدش شايف التعب اللي ورا الضحكة، ولا المحاولات اللي محدش سمع عنها. الغروب دايما بيفكرني بحاجة، إن مهما اليوم كان طويل لازم يخلص. يمكن بكرة يبقى أهدى، يمكن قلبي يرتاح شوية. قبل ما أنام بسأل نفسي سؤال واحد: أنا حاولت النهاردة؟ ولو الإجابة يبقى اليوم نجح، حتى لو محدش لاحظ. دي مش قصة بطلة، دي يوميات بنت بتحاول تعيش وتفضل طيبة رغم كل حاجة. أنا مش زعلانة، أنا بس متضايقة شوية. متضايقة من ايه بس؟ الموضوع بسيط. بالنسبة لك بسيط، بس أنا اتضايقت. انتي بتكبري المواضيع قوي يا ليلى. أنا كنت حتى مستنياك تسأل عليا امبارح. يعني اعمل ايه؟ كان عندي شغل. كنت محتاجة منك كلمة بس. يا بنتي مش مستاهلة الزعل ده كله، انتي اوفر قوي. أنا أوفر؟ أنت اللي ما بتحسش بيا خالص. طيب خلاص. أنا بحس إني لو اختفيت مش هتلاحظ. ايه الدراما دي؟ انتي بتفكري زيادة. لا يا آدم، مش دراما، أنا بحس إني لوحدي. كل الناس عندها مشاكل، مش انتي بس، كفاية نكد بقى. بس أنا مش قادرة أحس بالدعم. طب خلاص انا مش هتكلم. وده الحل؟ يا آدم أنا زعلت لما أنت مردتش على رسالتي. قلتلك نسيت ارد، ما حصلش حاجة يعني. طب وفيها إيه ما تقول آسف؟ يعني نعمل قضية عشان رسالة؟ عشان الرسالة دي جت في وقت مش مناسب خالص. طيب ممكن نتكلم بهدوء؟ أنا مش بزعل على الفعل، بزعل من إحساسي بعده. انتي حساسة زيادة عن اللزوم. يمكن، بس ده أنا. طب غيري من نفسك بقى. أنا مش عارفة إزاي أبدأ. مع بعض هنعرف نعمل حاجة. بس أنا خايفة.
بتضحك مع أصحابك وبتسمعهم للآخر. عشان هما مش بيزعلوا على حاجات تافهة. يعني أنا تافهة يا آدم؟ لا أبدا، أنا قصدي الموضوع تافه مش انتي. بس كل مرة بتقولها بحس إني أنا التافهة. كل مرة كنت بزعل، كنت بحارب نفسي قبلك. أنا ما قصدتش أزعلك يا ليلى. السبب إنك عمرك ما حسيت بيا بجد. كنت فاكر الأمور بسيطة عن كده. أنا اتغيرت، مش عشان بطلت أحبك، عشان بطلت أستحمل التقليل. طب ممكن نبدأ من جديد؟ عارف المشكلة كانت فين؟ مش إنك غلطت، المشكلة إنك كل مرة كنت بتقولي الموضوع تافه، لحد ما بقيت أنا اللي تافهة في عيني نفسي. تعالي يا بنوتي، اقعدي جنب تيتا حبيبتك. تعالي أحكي لك حكاية حلوة، أصل الحكايات ما بتحلاش غير لما الليل يسكت. زمان يا ستي، البيوت كانت صغيرة، بس القلوب كانت واسعة تكفي الدنيا كلها. كان في بنت اسمها سعاد، ضحكتها تسبقها قبل ما تدخل أي مكان. وفي يوم شافها شاب بسيط، لا غني ولا وسيم قوي، بس عينه كانت مليانة حب، وكان يجي يستنى تحت البلكونة كأنه بيستنى العيد. وفي مرة رميت له المنديل بالغلط، قام شايله كأنه كنز واحتفظ بيه. أصل زمان يا بنتي الحاجة الصغيرة كانت تسعد القلب الكبير. خروجاتهم كانت بكيس ترمس وكوب شاي، مفيش مطاعم ولا فخامة، بس الضحكة كانت مالية الدنيا. وفي يوم اتخانقوا مع بعض. خلاص أنا مش عايزاك. بس يا بنتي، اللي بيحب بجد ميعرفش يمشي. فضل واقف تحت المطر بالساعات، لحد ما أمها بصت من الشباك وقالت: يا بنتي الراجل ده شكله ناوي يعيش معاكي العمر كله. واتجوزوا، لا فستان غالي ولا قاعة كبيرة، بس كانت فرحة تكفي بلد. وكانوا برضو بيتخانقوا ويصالحوا بعض بسرعة. أصل زمان ما كانش حد بيكسب الخناقة، اللي كان بيكسب دايما هو البيت. تيتا عاوزة تقولك يا حبيبتي، الحب مش كلام حلو بس، الحب إنك تحس بيه أمان. أحلى حاجة في زمان إن الناس كانت بتحب بقلوبها مش بموبايلاتها. وبعدين يا تيتا عاشوا مبسوطين؟ أيوة عاشوا مبسوطين، علشان حياتهم سهلة وبسيطة، وعلشان كل واحد اختار التاني. افتكري كلام تيتا، الحب الحقيقي مش اللي يبهرك، الحب الحقيقي هو اللي يطمن قلبك. تصبحوا على حكاية حلوة من بيت تيتا.